هنبتدي بعدد سلاسل بيقبل الاسم على 4. هندخل في رابع سلسلة من الإبرة، نلف الخيط على الإبرة ونطلع، نلف الخيط مرة كمان على الإبرة، ندخل في نفس الغرزة، نلف الخيط على الإبرة ونطلع. هيتكون عندنا 4 حلقات. هنلف الخيط على الإبرة ونخرج من كل الحلقات مرة واحدة ونعمل سلسلة. هنسيب أول سلسلة تقابلنا من السطر الأول وندخل في السلسلة اللي بعدها، نلف الخيط على الإبرة ونطلع، هنلف الخيط على الإبرة مرة كمان، ندخل جوه نفس الغرزة، نلف الخيط على الإبرة مرة كمان ونطلع. هيتكون عندنا 4 حلقات. نلف الخيط على الإبرة ونطلع من كل الحلقات ونعمل سلسلة. نكرر مرة كمان. نكمل لآخر السطر ونرجع مرة تانية. كده خلصنا السطر الأول. نيجي نطلع السطر التاني، هنعمل 3 سلاسل، نلف الشغل، هنيجي هنا عند مكان السلسلة ندخل الإبرة، نلف الخيط مرة وبعدين نلف الخيط مرة تانية، ندخل الإبرة في نفس الفراغ، نلف الخيط ونطلع. هيتكون عندنا ال4 حلقات. هنلف الخيط ونسحب كل الحلقات من الإبرة ونعمل سلسلة. الغرزة التانية، كده هنفضل نكرر لغاية لما نوصل لآخر السطر. وبكده نكون